مرحبا عائلة بعد وآخر، إليكم قصة مرعبة بعنوان فنانة شعبية غنت بعرس جن. لنتابع. كثير من الناس مولعين بقصص الجن والعفاريت منذ صغر سنهم، وعلى الرغم من أن معظم هذه القصص ليست بالحقيقية إلا أنها مطلوبة دوما من قبل عشاق القصص الجن والرعب، وكل هذه القصص تتصف بالرعب حتى وإن كانت غير حقيقية ولا تمثل الحقيقة بصلة. ولكن قصة اليوم أجمعت الكثير من الروايات على أنها قصة حقيقية وحدثت بالفعل، وعلى الرغم من مرور العديد من السنوات على هذه القصة إلا أنه لا تزال تتداول من الكثيرين بالكويت. لقد مر على أحداث هذه القصة 20 عاما ولم تنسى حتى الآن. القصة لمغنية شعبية مشهورة للغاية غنت بعرس للجن، فنانة نالت شهرة على نطاق واسع، ويرجع ذلك لتمييزها بهبة الحنجرة الذهبية المميزة. اتسعت شهرتها بجميع دول الوطن العربي. لقد كانت فنانة شعبية موهوبة ذات حنجرة لا مثيل لها، كانت تركز موهبتها في إحياء الأفراح، كانت تؤلف أغانيها وتقوم بتلحينها أيضا، ولديها فرقتها الموسيقية الخاصة بها. كانت مشهورة للغاية في زمن لم تتواجد به مكبرات صوت ولا مؤثرات صوتية. أيضا كان العمل يقوم في أفراح على صوت المغني وفرقته. حصدت الطقاقة نورة شهرتها دونا عن غيرها للصفات التي انفردت بها من جمال صوتها وقوته وجمال أغانيها وعذوبة ألحانها، وكل ذلك تسبب لها في قصة مرعبة للغاية جعلتها تغلق جميع أبوابها في وجه كل من أرادها تحيي فرحا له. لقد طرأ على حياة هذه الفنانة يوم جعلها تتراجع عن مخطط عمرها كاملا وتمتنع تماما هي وفرقتها كاملة عن الفن، يوم جعلها تعيش كل لحظة من لحظاته بأهوال ورعب وخوف شديد، يوم جعل كل حياتها تنقلب رأسا على عقب، وكل من كان معها أيضا اتخذ نفس قرارها. لقد تركت نورة كل خططها المستقبلية وحفلاتها للأبد، واختفت نهائيا من على الساحة الفنية، حتى أنها قامت بإلغاء كل أفراحها التي سبق أن تعاقدت لإحيائها، وفعلت كل ما فعلته، تاركة لنا خلفها قصة مرعبة تعيش معنا حتى وقتنا الحالي. كانت الطقاقة نورة قد رفضت أن تأتي للقاءات صحفية لتبيين سبب اعتزالها للفن لكل محبيها، ورفضت إلى أنه كان هناك صحفيا مصرا وأكثر من طلب إلحاحه في تسجيل اللقاء معها، ومع كثرة إلحاحه وافقت على مقابلته أخيرا، شريطة أن يكون اللقاء عبارة عن تسجيل صوتي وليس أكثر من ذلك. حذرت نورة من خطورة ما يفعله لكنه أصر، وبعد فترة وجيزة من التسجيل اختفت النسخة الوحيدة منه، وبعد إفصاح الصحفي عن القصة اختفى في ظروف غامضة. القصة على لسان الصحفي: عندما وهبت لي هذه الفرصة وتمكنت أخيرا من لقاء الفنانة الفريدة نورة لمعرفة السر وراء اعتزالها للفن نهائيا لأسباب غامضة للجميع، سعدت كثيرا في البداية لكوني الأول والوحيد الذي تمكن من الانفراد بسرها وإعلانه لكل محبيها بطريقة حصرية، ولكني عندما دخلت منزلها والذي كان بمنطقة راقية للغاية، وبمجرد دخولي للمنزل وجدت الأبخرة بكل مكان، وعندما جلست بالمكان الذي أذنوا لي بالجلوس به وجدت آيات قرآنية بكل مكان من حولي. شعرت بشيء غريب للغاية، وفجأة لاحظت وجود الفنانة بنفس الغرفة التي أدخلوني بها، وقد كانت جالسة وأمامها فنجان من القهوة الساخن، وقد لاحظت وجهها شاحبا كأنها لا تزال مرعوبة حتى هذا اليوم، حتى أن صوتها كان متغيرا. ليس هذا الصوت عهدناه بكل أفراحها، وما لاحظته يقينا أنها كانت تفحصني عن كثب وتدقق النظر في ملامحي. شعرت حينها وكأن بي شيئا غريبا تستنكره. ذامت نظراتها لي والتي أرعبتني حقا للحظات من الوقت، لدرجة رغبت في إنهاء كل هذا، فكسرت الصمت بسؤالي لها: ما السبب الخفي وراء اعتزالك للفن نهائيا بهذا الشكل المفاجئ؟ نظرت إلي ومن ثم وجدتها تنظر للأرض، وبعد قليل من الوقت وجدتها تنظر إلي بابتسامة خفيفة وتسألني قائلة: هل أنت متأكد من أنك ترغب في معرفة ما حدث معي وواثق من رغبتك هذه؟ فأجبتها: نعم متأكد وواثق من قراري، وبكل تأكيد أرغب في معرفة ما حدث معك وكان سببا خفيا في اعتزالك.
لأكثر شيء تحبينه، وكان سببا في حرمان جمهورك المحب الفنانة نورة، ولكن سيتوجب عليك سماع أشياء من المحتمل أن تغير حياتك بأكملها. لذلك من البداية إن كنت لا ترغب في الخوض بهذه التجربة فعلينا التوقف الآن. وبكل إصرار وعزيمة قوية توسلت إليها راجيا أن تخبرني عن قصتها كاملة. نورة، بما أنك مصر على ذلك سألبي رغبتك، ولكن عليك أن تقسم بأنك ستنقل ما تريد نقله دون تحريف منك كما هو، لن تزيد عليه شيء من عندك. لا أريد أن أبث الرعب بقلبي، ولكن صدقا الأمر يستحق كل ذلك. والشيء الثاني أنك ستسجل حديثي معك تسجيلات صوتية، ليس أكثر من ذلك. عدني بهذين الشيئين وسنبدأ في الحال. الفنانة، بيوم من الأيام اتصلت بي سيدة وأرادت بشدة حضوري لحفل زفاف ابنتها الوحيدة. أصرت وألحت في الطلب مبينة كم حب ابنتها في الواقع لغنائي وشخصيتي، وأن ابنتها ترفض نهائيا الزواج إلا إذا كنت بنفسي من يحيي لها حفل زفافها. في البداية امتنعت وحاولت الاعتذار بشدة، حيث أنني لا أملك الوقت الكافي على الإطلاق، وكان حينها جدولي مليء بالأفراح، ولكنها ما زالت تتوسل وتترجاني حتى شعرت بمدى احتياجها، وقررت أن أضحي براحتي بيوم عطلتي الوحيد بكامل الأسبوع وأذهب لحفل زفاف ابنتها. رق قلبي لحالها وسألتها عن موعد الزفاف، واتضح أنه بنفس اليوم بدءا من الساعة 10 مساء وحتى الصباح. اتصلت على الفرقة الموسيقية وشرحت لهم الأمر، والتمسوا لي الأعذار ودعموا قراري على الفور دون جدال، وكان الوقت بالكاد يسمح لتجهيز الفرقة والذهاب للعنوان المذكور من المتصلة. ذهبنا بعد الاستعداد، وعندما وصلنا للعنوان وجدنا منزلا ضخما للغاية وتملأه الزينة بكل مكان، وكان الأطفال يلعبون بالخارج والحضور متزاحمين لأبعد الحدود بداخل المنزل. كان هناك بالمنزل أيضا جميع أنواع الأطعمة وبأشكالها المختلفة والفواكه من كل صنف ولون. لقد كان المكان بأكمله مزدحما لدرجة أننا عجزنا عن الدخول. وبعد قليل من الوقت جاءت إلينا سيدة تبدو السعادة على وجهها، عرفنا منها أنها والدة العروس. أخذتنا لغرفة خاصة بنا لتبديل الملابس والتجهيز والاستعداد قبل الغناء. غادرتنا من أجل الخصوصية، وبعدها بقليل جاءت سيدة أخرى ضخمة وشاحب لونها، وكان بصحبتها بعض الفتيات. لاحظنا وجود أشياء غريبة بهن، كن ينظرن للأمام ولا يلتفتن على الإطلاق، وكأن رقبتهن لا تتحرك يمينا ولا يسارا. والشيء الأغرب من ذلك أنهن عندما صافحنهن كانت أيديهن خشنة الملمس للغاية وضخمة أيضا. رحلنا إلى السيدة الضخمة حيث قالت لنا أنها بالخارج تنتظر بمكان قريب حتى تتمكن من تنفيذ كل ما رغبنا نحن به. وبمجرد أن خرجنا من الغرفة وكان استعدادنا للخروج لإحياء الحفل، ولكن كانت هناك فتاة بفرقتي اسمها شمس أعلنت وأفصحت عن مدى شعورها بالخوف عندما دخلنا هؤلاء الفتيات لدينا بالغرفة، ووجدت أن كل واحدة منهن تعطي تعليقا أغرب من الثانية، وكلهن كن صادقات، فقد التمسن حديثهن برؤيتي لهؤلاء الفتيات وبلمسي لهن أيضا أثناء المصافحة. كنت أشعر بخوف وتوتر وقلق من داخلي، وكنت أوقن من أعماق قلبي أن هناك شيء غريب يحدث من حولنا، ولكني تمالكت نفسي، حيث أنه لو ظهر أي شيء على ملامحي انهرن جميعا. أمرتهن بسرعة الخروج والشروع في بدء الحفل لننهي حفلنا بأسرع وقت ممكن. أعلمتهن بأنه مجرد أوهام نابعة من نسج الخيال ومن الخوف الشديد الذي شعرنا به. خرجنا للحفل. لقد كان أكبر حفل أحييته على الإطلاق من حيث كل شيء. كان عدد الحضور يفوق الوصف. علاوة على ذلك كان الطعام والشراب من كل جهة. كان العريس يرتدي ملابس غريبة وكأنه من عصر عثماني، أما العروس فكانت ترتدي ثوبا أسود اللون مرصعا بالماسات غالية الثمن ونادرة الوجود. شرعت في الغناء وجميع الحاضرين كانوا منسجمين معي ويحبون صوتي. وبعد انتهائنا من الفقرة الأولى من الغناء عدنا للغرفة لننال قسطا من الراحة قبل الفقرة الثانية. شعرت بتعب وإرهاق شديد ولا أتمكن من نيل الراحة في وجود أناس كثيرين من حولي، لذلك صعدت للطابق الثاني، وبخاصة أنه كان خاليا من أي أحد. ولكن عندما صعدت كانت المفاجأة. لقد كان الطابق بأكمله مهجورا، ورائحة الأشياء القديمة والأتربة تفوح وتعبئ أنفي. سرت بالممر وكنت متعجبة وحائرة، كيف لمكان واحد أن يكون بمثل هذا الجمال بالأسفل بينما الطابق الثاني يكون بهذه البشاعة. لم أجد إلا غرفة واحدة مفتوح بابها، كانت جدرانها متهالكة للغاية ولا يوجد بها أثاث سوى سرير واحد، وهذا الشيء أدهشني كثيرا
كثيرا. اقتربت من السرير ونظرا للإرهاق الذي كنت أشعر به فخلدت في نوم عميق على الفور. وبينما كنت نائمة إذا بي أرى بالمنام أسوأ كابوس رأيته على الإطلاق طوال حياتي. لقد رأيت امرأة عجوز ترتدي ملابس شديدة السواد، كانت ملامحها مخيفة ومرعبة. طوال الكابوس كانت تصرخ وتركض خلفي تريد أن تلحق بي الأذى بأي شكل. هرعت من السرير مستيقظة على الفور، ركضت تجاه الباب مسرعة أريد الخروج. أتذكر جيدا أنني لم أغلقه من الأساس، لقد كنت في غاية الرعب والهلع، فكيف لي أن أغلق بابا لغرفة مرعبة مثل هذه؟ وبالرغم من محاولاتي العديدة لفتحه وطلب المساعدة بأعلى صوتي إلا أنني لاقيت من الأمر ما جعلني أتمنى الموت. حينها لقد فتح الباب من تلقاء نفسه دون محاولة مني بهذه المرة. وأول ما فتح الباب وجدت أمامي نفس العجوز المخيفة التي كانت بالكابوس. أغمضت عيني وتمنيت أن تكون مجرد أوهام وأن صورتها مجرد صورة عالقة بذاكرتي من هول أحداث الكابوس التي مررت بها. وحمدا لله بمجرد أن فتحت عيني لم أجدها، كانت قد اختفت من أمامي. أسرعت للنزول للطابق الأول ولكني فوجئت بوجود طفل صغير بنفس الطابق. ذهبت خلفه لألحق به ولكنه قام بالصعود للطابق الثالث. تحيرت في أمري، إذا كان الدور الثاني بكل هذه المخاوف فما بالنا بالدور الثالث؟ لم يطاوعني قلبي لتركه فذهبت خلفه، ولكنني ما إن ذهبت للطابق الثالث حتى تجمدت أطرافي. لقد كان أكثر إخافة من الدور الثاني. كما أنني رأيت الطفل ركضت اتجاهه بسرعة لأمسك به ولكنه كان أسرع مني ودخل غرفة بالممر. سمعت أصوات ضحكاته تملأ الطابق بأكمله. كانت الإضاءة خافتة للغاية، الجدران كاتمة الألوان والأرضيات محطمة كليا. كنت أقدم خطوة وأؤخر الأخرى. فتحت الغرفة التي يصدر منها صوت ضحكاته ولكنني لم أجده. لمحت ظل لشخص كبير الحجم وسمعت صوت يطلب مني أن أغني. غني يا نورة فإننا نعشق صوتك ونطرب لسماع أغانيك. رددت عليه قائلة من أنت؟ الغريب أنا محب وعاشق لصوتك يا نورة فغني لأجلي. أجبته وجسدي بالكامل يرتعد. وكيف أغني وأنا أشعر بالخوف الشديد بهذه الطريقة؟ الغريب لا تخافي يا نورة فلا أحد يموت قبل أن يكمل أيامه بالحياة. تمكنت من التحكم بقدمي والركض بعيدا عنه. وصلت للدور الأول وتحديدا لغرفة تغيير الملابس ولا أدري كيف وصلت إليها. وعندما دخلت وجدت البنات يلتففن حول شمس وهي بدورها ترتعش وتثرثر بكلمات متكررة. قلقت كثيرا على حالها. شمس إننا بمكان غريب ومثير للشكوك. بالتأكيد هؤلاء ليسوا ببشر، أقسم على أنهم ليسوا ببشريين مثلنا. اقتربت منها وحاولت أن أربط عليها لتستعيد جأشها. سألتها ما الذي حدث معك يا شمس؟ استهدي بالله العلي العظيم وتحدثي ولا تخفي شيئا في نفسك. بوحي بكل ما بداخلك. شمس عندما تأخرت وبدأ الجميع يسأل عنك صعدت للطابق العلوي بحثا عنك من أجل إكمال عملنا، ولكنني عندما وصلت وجدت الطابق بكامله مهجورا وكأنه لا يوجد أحد يعيش به. دب بقلبي الرعب ولم أجد سوى غرفة واحدة فاقتربت منها لأناديك وإذا بي ألمح بمنتصف الممر شيء لا يشبه البشر إلا في أنه يتحدث مثلنا. كان أسود ومن الصعب تحديد ملامحه ولكن من السهل جدا الشعور بسخونة تعتري جسدك بالكامل. أغمضت عيني وتمنيت أن أكون أتخيل وأتوهم كل ما أراه ولكني شعرت بسخونة أنفاس في وجهي. لم أتمالك نفسي إلا وأنها قد فتحت عيني لأرى ما الذي يزف في وجهي بأنفاس كريهة جدا وإذا بي أجده في وجهي ويقول لي غني إنني أحب صوتك. حاولت الهروب ولكني كنت مغلوبة على أمري وكأن قوى خفية تسيرني كيفما أرادت. وعندما صرخت في وجهه الشيء الوحيد الذي استطعت فعله لطمني على وجهي ومن ثم وجدت نفسي على الأرض ولا أتذكر كيفية هروبي إلى هنا. نورة إننا بمكان مليء بالجن والأشباح، هؤلاء ليسوا ببشر مثلنا على الإطلاق. تقول نورة. أخذتها بحضني وقلت لها إن ما رأيته يفوق ما رأيته بمراحل. هيا لنكمل ما بدأناه وننهيه لنعود أدراجنا بأمان وسلام. شمس ولكننا يمكننا أيضا أن نغادر الآن ونعيد لهم أموالهم. رددت عليها قائلة نحن نتعامل مع شيء لا نعلم عنه شيئا لنكمل حتى بزوغ الفجر. وبالفعل خرجنا وأكملنا الأغاني ومن الغريب أنهم جميعا كانوا يغنون ويتراقصون مع أغانينا. كانوا منسجمين لأبعد الحدود وكل شيء كان شبه طبيعي حتى دقت الساعة دقاتها الأخيرة معلنة عن تمام الساعة 12
10 منتصف الليل. لقد نسوا أنفسهم تماما، وتبينت حقيقتهم التي كنا نتغاضى عنها. أثناء الرقص جن جنونهم وشرعوا في رفع ثيابهم، فتبينت أقدامهم والتي كانت عبارة عن أقدام حيوانات، كما أنه كانت هناك واحدة منهم كانت من كثرة اندماجها مع الأغاني والرقص كانت تقتلع شعر رأسها. في البداية كنت أعتقد أنه مجرد شعر مستعار، ولكني عندما أمعنت النظر فيه وجدتها تلقيه بدمه. تخيل معي حجم هذا الرعب. شرعوا في الغناء معنا لدرجة أن أصواتهم غطت على أصواتنا جميعا، ومن بعدها شرعوا في قول كلمات غير مفهومة. بعدها أخذت أعدادهم تتضاعف وأشكالهم تصبح مخيفة. كنا نكمل الغناء بكلمات ارتجالية كلها خاطئة من شدة خوفنا من مصير مجهول منتظرنا، مصير نعجل به إذا توقفنا عن الغناء. كنت أحدثهن بعيني، أحثهن على أن لا يتوقفن عن الغناء مهما كلفهن الأمر. أحثهن أن ينظرن للأسفل، ينظرن للأرض، حتى لا يرين هذه المناظر البشعة التي أمامهن. لم تستطع شمس التحمل أكثر من ذلك. أغمي عليها. أعلمتهن الخطة بكلمات تورية تفهم بأكثر من طريقة. كانت خطتنا الوحيدة الغناء حتى أذان الفجر، وبعدها الانتظار ما سيحدث معنا. وبالفعل خرجنا وجعلت شمس تجلس بجانبي. كانت حالتها مستاءة للغاية. حذرتها بأن لا ترفع بصرها عن الأرض، وما زلنا في الغناء حتى أذن الفجر. وفجأة انطفأت الأنوار من حولنا وعم صمت رهيب بكل الأرجاء. كانت فرصتنا الوحيدة لإفلات من هذا الرعب. تركنا كل شيء خلفنا واتجهنا للبوابة، وبالفعل تمكنا من الخروج من المنزل الذي أصبح ظلاما حالكا، وركضنا بكامل طاقتنا حتى أصبحنا على بعد أميال. وبعد قطع كل هذه المسافة إذا بشمس تصرخ بكامل صوتها: لقد رأيت رجلا عجوزا في الظلام وجميعنا مثلها. اعتقدنا أنه منهم ومثلهم. توقفنا ولم ندري ماذا نحن بفاعلين. بالفعل لقد كان شكله مخيفا لحد ما، وقبل اقترابه منا أيقنا أنه واحد منهم ينتمي إليهم ويريد الانتقام منا، يريد تنفيذ ما فشلوا في تنفيذه. كان الظلام يعم المكان بأكمله. كنت من داخلي أتندم على موافقتي وإجابتي لطلب هذه المتصلة المجهولة، والتي تبين فيما بعد أنها من عالم الجن المخيف والمرعب لنا. تقدم الشيخ العجوز نحونا، وكل واحدة منا تسمرت بمكانها، ولم يطمئننا شيء سوى سؤاله: ماذا تفعلون هنا؟ ومن أين أتيتم؟ ولماذا فتيات مثلكم بمثل هذا المكان بساعة متأخرة كهذه؟ تقدمت إحداهن وأعلمته قائلة: هذه الطقاقة نورة، ألا تعلمها؟ ونحن جميعنا كنا هنا نحيي حفل زفاف، وباستنكار شديد من العجوز. بأي مكان هذا الحفل كان، وفي محاولة منها لإثبات كلامها: لقد كنا بمنزل ضخم للغاية مليء بالأضواء والأنوار الزاهية، ألا تعلمه؟ العجوز: وإن كنت أعلمه فلما كنت سأسألك عنه. وجاءت لتشير على المنزل بإصبعها، وإذا بها تصرخ من هول ما رأته. لقد كان منزلا مهجورا متهدم الجدران، حتى أن النباتات التي أمامه جميعها يابسة، حتى الأشجار يابسة مكانها ولا توجد بها أي حياة. قصصت عليه القصة كاملة من لحظة مكالمة الهاتف وحفل الزفاف، وكل شيء وجدناه غريب ولا يصدق به. وبدوره قص علينا قصصا أغرب من الغرابة نفسها. العجوز: أتدرون أن هذا المنزل مهجور ولا يسكنه البشر منذ 10 أعوام، ودائما ما اشتكى الجيران من حوله من أصوات في منتهى الغرابة يسمعونها تصدر عنه. أؤكد لكم أن كل ما رأيتنه بفعل الجن والشياطين، وحمدا لله أنكم ما زلتن على قيد الحياة. من الواضح أنهم أحبوا غناءكم والأغاني التي تقدمونها، وإلا ما كانوا جازفوا بهذه الطريقة وبإظهار أنفسهم لكم. إن الجن لا يسمحون لأي أحد أن يخترق عالمهم إلا في حالة من الاثنتين: الأولى إما عشقوه، والثانية كرهوه وأرادوا له الأذى على أيديهم. تنهدت الطقاقة نورة ونظرت إلي بتروي وقالت، يعني أنها قالت للصحفي: أتعلم إنني خائفة بشأنك للغاية، وأعتقد أن ما تفعله الآن من سماع لقصصهم ستندم عليها لاحقا. أجبتها قائلا: يا فنانة، لا أحد يأخذ بكل الحياة أكثر مما كتب له ولا أقل. نورة الطقاقة: أتعلم حتى الآن كلما غفوت أرى صورة المرأة العجوز التي رأيتها بالمنزل من قبل، ودوما تركض خلفي وتطاردني وتريد إلحاق الأذى بي. أكملت حديثها بعدما تنهدت من جديد. أما عن صديقتي الحبيبة شمس فقد فارقت الحياة بعدما كانت تعاني من وجودهم على الدوام أينما ذهبت وأينما حلت. وباليوم الذي توفيت فيه وذهبنا جميعا لتشييع جنازتها وتوديعها للمرة الأخيرة، رأيت
رأيت هناك ما أذهلني وأصابني بالذعر الشديد. لقد كانت نفس السيدة التي اتصلت بي هاتفيا لإحياء زفاف ابنتها الوحيدة، ونفس السيدة العجوز الضخمة مخيفة الملامح ذات الملابس السوداء. يقول الصحفي: عندما كانت تتحدث عن الموضوع صارت تفيض عينيها بالدموع على صديقتها شمس التي فقدت كل حياتها، وتارة عن بقية صديقاتها واللاتي على الدوام يعانين من كوابيس مرعبة ورؤية أشياء وأحداث غريبة بالحياة. جميعهن لم تتخطى أي واحدة منهم تلك التجربة السيئة التي عشناها واندمجن بها، والسبب وراء كل ذلك يرجع إلى الجن الذين يعشقوا أصواتهم حرفيا نور الدقاقة. لقد تركت الفن نهائيا ولن أرجع إليه مهما كلفني الأمر، وأرجو من الله سبحانه وتعالى أن ينعم علي بالحماية والوقاية من عوالم خفية. كانت من أغرب القصص التي سمعتها يوما من راويها الأصلي، فالفنانة نورا لم تكن مجرد راوية لأحداث القصة، بل كانت صاحبة التجربة ومن خاضتها بنفسها، تجربة مرت بها شخصيا مع مجموعة من البنات واللاتي هن في الأساس أعز الشخصيات على قلبها. أصدقائي، لا تنسوا إذا أعجبكم الفيديو أن تقوموا بالإعجاب، وإذا أعجبكم محتوى القناة أن تقوموا بالاشتراك وتفعيل الجرس تشجيعا لنا لنستمر في نشر المزيد إن شاء الله.